قول هلا بأهل الحكي والحلو محجاهم، كفو منه، ولو ان عريان عايش تلقاهم. الله يرحمه. هلا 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 بأهل الحكي والحلو محجاهم، ولو ان عريان عايش تلقاهم، ذي قار وشعرها اليوم ترياهم. هي اول من صاح الملعب، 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 واقف بي شفناك اول من صاح الملعب، واقف بي شفناك اول من صاح. والله ما اشوف منه فرج يا صاح دهر يلد، ما اشوف منه فرج يا صاح دهر يلد، نوح وبواك وعسر واحمل وقلب يلد، يعتق يلد علتي وانزع وابدل. الله جميل جميل. ما اشوف منه فرج يا صاح دهر يلد، نوح وبواك وعسر واحمل وقلب يلد، يعتق يلد علتي وانزع وابدل. والدهر يا صاحبي شفته بهمومه حيه، واراني نجم الظهر ملعون ناقص محيول ظن علي وياي دور، كان شات لامه الدهر كل زينه عني يلد، عتق بالهم وبدل النوب يلداي بحزن وبونة المهضوم، يا دنيا دفتر بالضيب يلدي وكتب اسمه عليه والصار بيه. الله يا الناس الاول ايش تقصد به بالزهيري بالموال؟ ما اشوف منه فرج يا صاح دهر يلد يفرخ، نوح وقواك وعسر واحمل وقلب يلد، يعتق يلد علتي وانزع وابدل يلد. جميل جدا. الاخير الاخير كان شات لامه الدهر كل زين يلدها، يلد الخير زين عني، يقول هذا لدها عني لدها. جميل. أربعة. حبيبي حبيبي استاذ شهادة يا لطيف، ايش وقت تفرج يا لطيف؟ الوسعة ضاقت والوضع كلش كسيف. يا لطيف ايش وقت تفرج يا لطيف؟ الوسعة ضاقت والوضع كلش كسيف، الرحمة مامش والنفوس بلا ضمير، اليود عطشان ومحل كف الشريف، البين صف ويرد والمال ذات، وصرنا وداية لف لاجل الرغيف. الله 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 عليك استاذ. حبيبي حبيبي شهادة والله شهادة. يا لطيف ايش وقت تفرج يا لطيف؟ الوسعة ضاقت والوضع كلش كسيف، الرحمة مامش والنفوس بلا ضمير، اليود عطشان ومحل كف الشريف، البين صف ويرد والمال ذات، وصرنا وداية لف لاجل الرغيف، الليل لومر ينقض مناوب ونين، الفجر كاسر غبشته بهم الضعيف، الليل لومر ينقض مناوب ونين، الفجر كاسر غبشته بهم الضعيف، الراي راي ما فهم راي ايش يريد، وغاد متكتر شفت حكى المضي، الراي راي ما فهم راي ايش يريد، وغاد متكتر شفت حكى المضيف، مغالب وزرعه وحقدهم للصديق، وصيت الحضن السقط راح الزفيف، صار رايك موش لك للعنده مال وما حد ينتهك، تظل شيل النظيف الشافه وبجيبك دبق ما تيهوك، ومن تفلس ورقه ويطقها الخريف. يا لطيف الله الله عليك الله عليك. السيارة مال الخوة شلون؟ انا المغرب الربع فارغ طلع من خلا، وانا ترست لهم جيب الربع، قالوها فعل الرجل ثلثين له، شو ربع لا من ثلث لا من ربع ما له، باعونا 10 بربع وانا كنت ينشد دهر بعجب ربعك صدق، قلت للضمير انهجر شبه الهجر من خلى، يا ربع الف نعم الله علي منكم وحشى ما صوت بيكم، علي منكم ادور دوم مامش، علي منكم سوالفكم فشل في فشل، هي المليان غيره وشهم ولسانه بس يا هلا. جميل. منبوذ من دنيته وحيف الوقت. يا هلا. مطعون من شفرة بعطايا حيون. ما مش عوين اللي صح ويشيل عنا لمه، بس شامته يختفج والكره والضد. لما يا من بحال بتصر والراد موسى نجيني من علتي وبياه من يا هلا. يا من يرى في داخلي، يا من لداعيه استجب. يا رب أرض والسماء مولاي نرجيك بطلب، تاخذ العطوة من الوقت وتشوف شنو سوايتي. يمك يا لاه انت الحكم، الله جميل، وانت العليم بحالتي. عاقبني من كون اذنبت وانا اتحمل سايتي. الله عيد بالفصيح الجميل. اللغة الثالثة. يا إلهي، يا من يرى في داخلي، يا من لداعيه استجب. يا رب أرض والسماء مولاي مرجيك بطلب، تاخذ لي عطوة من الوقت وتشوف شنو سوايتي. يمك يا لاه انت الحكم وانت العليم بحالتي. عاقبني من كون اذنبت وانا لا اتحمل سايتي. سواها وقت بلا ملح مليت شنو طلابتي. مرفوعة رايات الخلق بس انا مالت رايتي. بياه نكلمك يا حي وجبته، الرحم كل من دعا باسمك وجبته. مش انت النجا موسى وجبته لعد امه تجيب الفرج ليه. الله بس الدعاية.